لمالكي سيارات فورد فيوجن أو لينكولن 2010-2011 إليك طريقة لتصفير عداد الزيت بعد تغيير الزيت لمركبتك من خلال أزرار التحكم الموجودة في عجلة القيادة بالضغط على زر ستوب مرتين ثم الضغط على زر ريست مع استمرارية الضغط عليه، وبذلك يتم تصفير قراءة العداد. هل سبق وقمت بتصفير عداد الزيت لمركبتك؟